في ليلة ما تشبه إلا يوم شب ليلة عيد يا مرحبا بضيوفنا مع الوفد خيالا في حفل بوسام هلا باللي قريب والبعيد العود الأزرق والشحم ومهيلا تدلالا يا بنت غيف والله إن الشعر وبيوت القصيد ما تستوي يا كودنا اللي لا صاحب حلالا شرواك يا نادر عسى عمرك على في حفل زواج الشيخ سلطان بن دغيفل الكرشمي. مرحبا بكم وحياكم الله في هذه الليلة السعيدة التي ازدادت بهجة وسرورا بكم. أبشر بوقفتنا المهيبة يا سلطان وأبشر بشعر في المنابر نعده. ترى سلطان لحقه وقدره على الواجب. ابن دغيف الراعي الراي الحكيم الارجح اللي بالطراقي يحتفي. اضبط الابيات ويقاع الاوزان الشعر بسبح في فضاه وخياله. يا ابن دغيف يا حصان الاطاليب يا نسل سيف المرجله والعطايا. هذا سلطان لا عد وحزام جويد هذا ابن عم الربع فالشيدا يدغناه. كل واحد من الشعر ياخذ حسابه. انت فرت قديم ولا عرفنا مديله. ما يعرفونك صقر ولا حمامه. اليال بستال عقال مع حدك ما قدرت ضدها. نصيب من صالب يضان الوجه اللي يكرم مسبالها. سلطان ابو سمر ليا مني مدح لا جديد لان المدايح في مثل الشرواه فخر زالها. من قرنة الرقاها للردات فاليوم الشديد كراش مهزبنا